السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي مزيان. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي وصفه جديده. اليوم هاد الوصفه مختلفه، ما تتخصش كاع على الوجه لا الشعر لا حتى شي حاجه. اليوم وصفه تصلح لهاد البرد والناس اللي ضاربهم البرد وفيهم كحبه، ومهم زوينه بزاف. منهم انانيس، انا نستعملها دابا، زوينه بزاف للبرد والناس اللي فيهم الرواح دابا. كما لاحظتوا مع هاد الجو الناس بزاف مرض بالبرد، وهاد الوصفه راها زوينه، جربتها وعطاتني واحد المفعول ومازال دابا تناخدها. كنتمنى تجربوها، راه غادي تعجبكم بزاف. كتصلح للجميع وحتى الوليدات الصغار تا هما مساكن غتمحنوا مع هاد البرد. راه كلشي يعني اللي سولتيه تيقولك ضاربني البرد، اللي سولتيه واللي صدرو عامر تا هو. راها زوينه بزاف. مهم تستعملوها كل نهار بالليل، راه غادي تنفعكم بزاف بزاف، غادي تلقاو عليها واحد الراحه. كنتمنى الشفاء للجميع، والله يشافينا ويبعد علينا هذا البلاء يا ربي. غادي ندوزو دابا المكونات ان شاء الله. عندنا ليمونه غادي نقطعوها دوائر، وعندنا ورقات ديال الكاليتوس، وعندنا معلقه كبيره ديال القرنفل وعويدات ديال القرفه، عندنا كاس ديال عصير ليمون، عندنا سكينجبير طري، وعندنا السكر. غادي ناخدو هاد المكونات كلهم، غادي نديروهم في واحد الكاسرونه، نجمعوهم كلهم. غادي نديرو القرنفل والقرفه، غادي نديرو سكينجبير طري مقطع طريفات صغار، غادي ناخدو ورقات ديال الكاليتوس، غادي ناخدو دوائر ديال الليمون، وغادي ناخدو السكر وكاس ديال عصير الليمون. ومن بعد غادي نزيدو ليهم واحد كاس ديال الماء، كاس كبير ديال الماء، وغادي نحطوهم فوق البوطه يغلاو حتى يولي يعني يختار داك الخليط، يولي بحال العسل، ونطفيو عليه. المهم ها هو ملي غيكون تيغلى، ومن بعد ما ولا عاقد بحال هكا كنصفيوه وكنديروه في شي قريعه ديال الزاج، وكنبقاو نستعملوه كل نهار في الليل حتى الليل. نبغيو نعسو غير ناخدو منه واحد المعلقه ولا جوج معالق ونعسو، يعني ما نشربو من فوق منه حتى شي حاجه، ما نشربو لا ما لا والو، نعسو. راها زوينه بزاف الكحبه والبرد، واللي صدرو ضارو حتى هو زوينه ليه. المهم كنتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتجربوها.
راها زوينة بزاف وعن تجربة أنا دابا تنستعملها، و الله يجيب الشفاء للجميع والله يبعد علينا هاد البلاء إن شاء الله. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. كنتمنى هاد الفيديو ينال إعجابكم وبسلامة عليكم.